صباح الخير. oh sorry، بدي اقيم هاي. okay، صباح الخير. انا اليوم عيانه، بعرفش اذا تلاحظوا، بس وجهي بقول كل العالم متواجد فيه. فاليوم مش عارفه شو بدي اسوي. رحت على الشغل اليوم وروحت بدري. حابة اتذكر هذا اليوم. فاذا اليوم هو يوم 3، 25 الشهر، صح؟ لا sorry، اليوم 24 الشهر، وروحت على الساعة 9 بالضبط. فتذكروا معي الساعة 9 بالضبط روحت من الشغل. حابة اليوم اعمل كتير اشياء بالبيت، وبرضه اعمل بدفتر يومياتي. حضرت دفتر يومياتي من امبارح وحابة احضره كمان مرة اليوم، وعلى ما اعتقد رح اكون معيدة لاسبوع كامل او حتى شهر كامل، فرح يكون منيح لإلكم لانه رح اقدر احضر بالبيت لشهر كامل، وبرضه اعمل vlog كامل لشهر كامل. ومن هاي الناحية فيش داعي اعمل كتير اشياء لرمضان. فلحد الان عارفة بدي اعمل فيديو، بس مش عارفة اي فيديو بدي اعمل، لانه عندي لسه ديكور لرمضان وبرضه عنده فيديو لاشياء تانية، فمش عارفة ايش بدي اسوي. في عندي برضه فيديو للاسئلة، فممكن اجاوب على اسئلتكم اليوم، وممكن اجاوب عليها بقناتي التانية. فواحدة من التنتين، مش عارفة لحد الان. لحد الان مش مقتنعة، مش عارفة. اكتبوا تحت انتوا بدكم اياها، اذا بدكم اياها هذا الخميس. اذا ماما هلا عملت مجدرة وشكلها بشهي، وهون عملت برضو ال onions اللي هو البصل، وعن جد منظرهم عن جد كتير بجهي بجهي بشهي. فهلا بدي اكل فيهم، yummy. اذا بنفس الوقت عم باكل وبرضو عم بطلع على وصفات او اكلات ممكن اعملها برمضان، لانه برمضان عن جد فكري اكون نباتية اكتر. ف حابة بس احكي لكم انه عم بفتش على اكلات او وصفات اللي بيستعملوها الناس النباتية، لانه جد نفسي اجربها لمرة بالشهر، اجربها لشهر كامل. فعلى ما اعتقد شهر رمضان بكون تمام لاني اجربها، لانه بكونش نفسي اكل كتير بشهر رمضان، اكتر اشي بكون نفسي المي. ففكري اجرب هاي الاكلات، مش رح تكون هاي يعني شغلة جديدة بالنسبة لإلي، بس عن جد نفسي اجربها ونفسي انهي من هاي الشغلة واحكي انه قدرت انا اكون نباتية برمضان او اكون نباتية بشهر واحد كامل بحياتي. ف حابة اعمل هذا الشهر وهو شهر نباتي، فاذا انتم حابين تنضموا معي هات نحاول نكون نباتيين مع السوا ان شاء الله. اذا حابة اعمل update صغير. واحد، تحممت. اثنين، الدنيا بردت. ثلاثة، عم بعمل فيديو صغير لديكور لرمضان للغرفة. انا ما اعتقد رح يعجبكم كتير لانه انا عجبني كتير كيف منظرهم طلع، بس ضل علي هلا الونهم. وفكري اعمل كمان فيديوهات، ممكن ينزل الخميس الجاي، مش هذا الخميس. هذا الخميس الصراحة مش عارفة ايش بده يكون الفيديو لحد الان، مش عارفة ايش بدي اعمل الفيديو. So I don't know. I really بعرفش الصراحة، بعرفش. فانا بس قاعدة هون لهلا ومش عارفة شو بدي اسوي، بس قاعدة هيك وهذا هو لحد الان، بس هاد بس. فاذا حابة اعمل update صغير لدفتر يومياتي. حاليا شربت كاستين مي وصليت صلاة الفجر، وبرضه هاي ضلت بس علي كمان 3، وان شاء الله راح اقدر اسويهم اليوم برضه. انا صراحة بنفسي عن جد اصليهم هم الخمسة، فان شاء الله اليوم راح اصليهم كلهم. اليوم زي ما انتم شايفين وهون كتبت نفسي كتير اني اشرب 4 كاسات مي اليوم، ففكري انجزها كمان شوي. وفكري برضه بنفس الوقت انظف بخزانتي. خزانتي بعرف اذا راح اقدر اسويها هلا، بس okay okay ممكن اسويها اليوم. بس بما انه الطقس عم بتغير ودائما عم بيصير يا اما صيف وشتاء بنفس الوقت، يا اما الدنيا تشتي او اما الدنيا تكون كتير شوب، هي راح تكون مشكلة كبيرة علي. ف على ما اعتقد اني انظف الخزانة تبعتي رح تكون صعبة شوي علي اليوم، خاصة لانه بعرفش كيف الجو رح يكون خلال شهر رمضان. بعرف انه رح يكون شوب، بس بعرفش اذا كل الايام شوب او اذا معظمها شوي برد، فهي رح تكون مشكلة لإلي. على الساعة 4:30 عندي أعمل فيديو، على ما أعتقد رح يكون فيديو لرمضان. بدي أعمل 1 2 3، فما أعتقد بدهم يكونوا ساعتين، فهي رح تكون مشكلة لإلي، بس مش مشكلة لأنه علي أخلص منه. فعلى ما أعتقد علي أعمل 2 لديكور. على ما أعتقد هتكون هي خلينا نسويها لرمضان ديكور اللي راح تكون للغرفة. Plan for tomorrow and this month. 6:30 عندي لحتى أعمل التجهيزات لهذا الدفتر اللي هو دفتر يومياتي لهذا أو لهذا الشهر. برضو نفس الوقت لازم أكون مجهزة كل إشي. Free time برضو علي أشتري أشياء. هون وقت الراحة برضو، بس ضل علي أكمل بهدول. وبما إنه أنا معايدة بكرة، بدي برضو أكمل أكتر من هاي الساعات. وبرضو بدي أكتب كمان ملاحظات بدي إياها لليوم، وبرضو لاحظتها لليوم. فهاي هون كل الأشياء اللي بدي إياهم لليوم. وبرضو راح أكون مقررة إن شاء الله كمان شوي لبكرة، وراح أعمل الصفحة كاملة هون لبكرة. ف هاي هي لحد الآن تخططاتي لليوم، وإن شاء الله أنجزهم كلهم تمام. فإذا كمان شوي الساعة رح تصير 4، فعلي أبلش بإني أفرش أسناني على الساعة 4. فكري برضو بنفس الوقت أشرب مي. Okay، فإذا هاي هدول كلياتهم لحد الآن، وإن شاء الله بقدر أنجزهم كلهم. إذا هاي هون بس عم بحط وبوقت بكل التوقيعات اللي علي، مش كلياتهم بالضبط، للأشياء اللي لازم أبلش عليها. إذا هاي هدول خلصت منهم، مش كلهم يعني، عملت كم من وحدة. زي ما انتم ملاحظين صوتي كتير متأثر لأني عيانة هاي الفترة، أنا متأسفة كتير على صوتي. المهم قدرت أعمل هدول. إذا انتم مش عارفين إيش هم هدول، فوانيس رمضان. لحد الآن عاد بلونهم، وإن شاء الله بكرة بقدر أخلص منهم. ولسه علي أعمل كمان. وهدول على ما أعتقد بدي أحطهم إما على الحيطان أو على التخت، واحدة من الحالتين. بس لحد الآن كتير عاجبيني لونهم، الزرق أكتر إشي عجبني، اللون الزهري مش كتير. وعلى فكرة اللون بعده مش لسه مش مكملتهم، يعني مش مخلصهم كلهم. لسه علي أحط اللون الأبيض حوالين هاي الشقات وبرضه هون. إذا انتو حابين تعرفوا كيف تعملوا هدول، راح أكون نازلة فيديو إن شاء الله الخميس اللي بعده، مش هذا الخميس، ممكن يكون الشهر الجاي، فرح يكون بشهر 6 على ما أعتقد. بس إذا انتو حابين تعرفوا كيف، بشهر 6 أظن رح ينزل، بس مش عارفة أي يوم بالضبط، بس مش عارفة أي شهر رح ينزل بالضبط أو التاريخ، بس عارفة 100% إنه رح ينزل يوم الخميس الجاي، مش هلأ الجاي. ما بعرف لحد الآن إيش بدي أعمل. إن شاء الله أكون كاتبة وأكون مقررة اليوم، لأنه عن جد لازم أكون عارفة إيش بدي أعمله ليوم الخميس، لأنه لحد الآن مش عاملة ولا فيديو، وهي الشغلة كتير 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 صعبة علي. فإذا خلصت أنا هلأ قبل شوي فيديو لنور ستارز، نزلته جديد بجنن وبخوت، عن جد لازم تروحوا تشاهدوه. هو عبارة عن بنات الأمريكان إيش بيحكوا لبنات العرب أو إيش بيسألوهم أكتر إشي بأمريكا، والشغلة فقع ضحك، خاصة بقصة المصاري. كتير منهم بفكروا واحد إنه العرب سبحان الله مليونيرية عندهم مصاري أو إنه عندهم نفط ورا بدارهم، ليش ما بعرف. وبرضه كتير منهم بفكروا إنه العرب بعدهم يعني أيام الجاهلية، أو بالعصر القديم، وين بفكروا إنه ما عنا آلات أو بعدنا بنمشي على أو بعدنا بنستعمل حتى ال مين ماخذ شاحني؟ أني شاحن؟ الأبيض. بوي قصدك أبيض تبع شو اسمه البليفون؟ أنا وينه؟ حطيته على اللابتوب تبعي، بس أعطيني البليفون. مش بعطيتك إياه، مش ليش؟ بلاش، بدهاش تساعدني ولا بدي اساعدها. المهم فكتير منهم بفكرونا انه يعني بعدنا بنستعمل الجمل كوسيلة لنتنقل من منطقة لمنطقة. في ناس بعدهم يعني مثل البدو في منهم، بس انه يعني مش لمرحلة وان انه هيك منتشر انه ما في عنا سيارات. يعني بناحية السيارات عن جد معظمهم بفكروا انه ما في عنا سيارات او حتى ايش هاد؟ وين تاتو؟ هيا فوق هون. عصبية اختي اليوم مش عارفة ليش، كتير مش شوي. لا لا. تعبانة، فعلى ما اعتقد لازم اشرب القهوة كمان شوي. المهم وين كنت؟ ايش هو؟ المصرمجة. انت اللي مصرمجة. انتي ملاك تجيبي لي مي please. شربتي منها شكلك. بلاش، بدهمش يساعدوني، بعرفش ليش بدهمش. Oh God. والله يا رب. لا ملاك. المهم حبيت احكي لكم، ممكن هلا بدي اشرب قهوة، برضه حبيت احكي روحوا احضروا الفيديو تبع New Stars لانه كتير بيخوت وكتير بجنن. Hey، انجزت كمان شغلة، فحابة اعمل update. انجزت هلا الصلاة الثالثة، إي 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 إي. ضل هلا بس علي المغرب وبرضه طبعة الليل، ف that is all. فان شاء الله كمان شوي بدي اعمل بالمغرب، ان شاء الله بدي اصلي كمان شوي المغرب وبعدين بدي اصلي الاخيرة ان شاء الله. بعدين مش شاربة 4 كاسات مي، ففكري هلا اشرب كاسة مي وبعدين كاسة قهوة وبعدين اشرب كمان كاسة مي. ف إيه، مش عارفة اسويها ولا ما اسويها. بسويها، بدي اسويها. فاذا يا ويلي، انا كتبت comment على فيديو نور ستارز اللي هو بيجنن وبياخد، عن جد بنصح الكل زي ما حكيت من اول وجديد انه يحضروه، وما اذكى الكومنتات تاعونكو. انا بجد بجد بحبكم كلكم، ما شاء الله ما اذكاكو، عن جد ما اطيب قلبكم، عن جد كلياتكم بحبكم بعشقكم بموت عليكم، يا الله ما احلاكم، عن جد اسعدتوا يومي. ما احلى الشعور هيك انه الواحد يكون هيك انه في ناس بتحبه ومع هيك ما شافهم بحياتهم ولا تعرف عليهم، شعور بجنن. شكرا حبيباتي وحبايبي، شكرا عن جد، شكرا كتير كتير اسعدتوا لي يومي، شكرا. فاذا بالسناب شات ورجيتكم بالضبط الصفحات لدفتر يومياتي، فحابه اورجيكم صفحه صفحه اللي انا قدرت الونهم، لانه كمان شو بدي الون معظم الصفحات اللي ما لونتها. فهات نبلش. هاي ضل علي صفحات أبلش ألون فيهم، وبرضه بنفس الوقت ألون بمعظم الدفتر يوميات، فبدي أعملها هلأ وبدي أسوي معظمهم وبعدين بدي أورجيكم ألوانها بعد ما أخلص. إذا انتو تابعتوني على سناب شات كان قدرتوا تشوفوا هدول الصفحات قبل هذا الفيديو اللي هو هذا اليوم، فإذا انتو حابين ضيفوني على السناب شات، اسمي هاشتت وراح يكون اسمي تحت، وبرضه راح يكون هذا هو الصورة، هاي الشقة، فحطوا تليفونكم قريب على هاي الشقة وتقدروا تنضموا على السناب شات تبعي وتشوفوا برضه دفتر يومياتي. فهاي هاي نهاية ال look للصفحة، الصفحتين sorry. فمنظرهم كتير عجبني، كتير بجنن وكتير عجبوني، وبنفس الوقت حابة انهي الفيديو هون. فاذا حبيباتي وحبايبي، حابة انهي هذا الفيديو هلا واحكي لكم بحبكم، بعشقكم، بموت عليكم، وعلي انام هلا. وكمان شوي ممكن اعمل، لا ممكن اعمل جدول اليومي بكره برضه بنفس الوقت، فضلكم متابعين عشان اقدر اعمل كمان فيديوهات ان شاء الله للفلوجات. اذا عندكم اي افكار تانية لفلوجات بنفع احط فيها معلومات تقدروا تستفيدوا منها، اكتبوا تحت بالكومنتات اذا حابين تعرفوا اي شي تاني. وهذا هو لحد الان، فحابة احكي لكم بحبكم، بعشقكم، بموت عليكم. Bye bye.